سر يا قلم واكتب جواب مصفيه لذ من نقع المطر بالزبادي. ودي لابو علي نكزه ونهديه هدية لابو علي بالوكادي. الوكادي. الله من السيئات والشر يحميه في جاه من يرزق طيور الجرادي. عساه يقضب جابتي يوم اوصيه، ولا قضبها ما عليه انتقادي. تم الصيام وفرضك اللي تصليه، وخلك على ربك كثير اعتمادي. وخويك اللي بالخلا تبتلي فيه لازم تشده في جميع الايادي. والجار جارك والنبي موصين فيه، لابد جارك ناحي مع بوادي. والضيف ضيف الله لزوم من تحييه، لا شحب الهين كبير الفنادي. ولا تخاوي اللي من هلتيه والتيه اللي سوالفهم على غير زادي. يا ابو علي والقلب كثرة طواريه، لو انزرعه مقبل الا الحصادي. انام ربع الليل واقوم تاريه، واقوم لو ان اشتبه برادي. ابغى دروب العز والمجد بغيه، لا شك حديني عن الدرب حادي. ابو علي الله يرحمه. ابغى دروب العز والمجد بغيه، لا شك حديني عن الدرب حادي. خطوة الولد صقرا على كف رعيه، يعجبك صيده في نهر الهدادي. وخطوة الولد ثوب الكسل نايم فيه، زهرة شبابه روحت مستفادي. خله على فاله ويمشي بمشيه، لابد من يوم لك الله يصادي. صيد الحبارة واشقر الريش حديه، على لقمة خليبه بروس الثنادي. لا نافع عذره ولا يصير طرية، مثل قعود اللي بحبله قادي. بسلامتكم. الله يرحمه. جودتها لي. الله يرحمه.